عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. يوم جديد وإن شاء الله فيه نستفيد مع بعض حاجة جديدة. من أهم الزيوت الهامة للشعر والتغذية الشعر والإنبات والمحافظة عليه زيت الروزماري. وزيت الروزماري من الزيوت السهل إن هي تتعمل في البيت بطريقة سهلة جدا. لو احنا هنستخدم لازم نستخدم لها زيت، حاجة اسمها زيت ناقل. اوكي، فالزيوت الناقلة دي عبارة عن يا اما بتكون زيت زي زيت الزيتون او زيت الجوجوبا او حتى زيت دوار الشمس. بس بما اننا الزيت ده ممكن نستخدمه للتجميل وممكن نستخدمه للاكل كمان، فبالتالي انا هستعمل زيت الزيتون علشان ينفع ان انا استعمله في الحالتين، اذا كنت هستعمله للاكل او اذا كنت هستعمله للتجميل وللصابون وللماسكات والحاجات دي. فنشوف مع بعض كده هنعمل ايه. ان شاء الله هنجيب روز ميري فريش زي ده مغسول اوكي وناشف، وهنبتدي ان احنا نشيله من الساق بتاعته ونحطه في برطمان نضيف معقم بالشكل ده كده. اوكي، انا بس هحاول ان انا اقطعه شويه كده علشان انزل ايه، اخليه يطلق الزيوت بتاعته اكتر كده. يعني كل حبة هاخدهم اطلع منهم، اقطعهم نصين ولا حاجة يعني كده اهو عشان يطلق الزيت اكتر. بسم الله الرحمن الرحيم. الزيت اللي بستخدمه دايما بيكون كمية الزيت ضعف كمية الخضرة اللي هستعملها. الروزماري بتاعنا قطعناه وحطيناه، هنبتدي بقى نحط عليه زيت زيتون. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. بس كده انا غطيته خلاص، هكتفي بقى بشوية دول وهقول لكم هنعمل فيه ايه دلوقتي. عندنا طريقتين زي ما قلت، طبعا عايز كمية اكبر يزود الكمية براحتكم. يعني مثلا لو حطينا كوباية روزماري هنحط عليها كوبايتين زيت زيتون. اوكي، عايزينه مركز اكتر زودوا الكمية. دلوقتي قدامنا هنقفله بس. اوكي، يعني هنغطي البرطمان كده. اوكي، وعندنا حل من اتنين، يا اما نحط البرطمان في شمس مباشرة، يعني في ضوء شمس مباشر ونسيبه لمدة اسبوع. اوكي، وبالطريقة دي هيبقى زيت روزماري وبالطريقة الباردة. اوكي، يا اما في طريقة تانية بنسرع بيها، هي اننا بنحطه في حمام مائي 5 دقايق، تغلي بس المية وهو فيها بالبرطمان كده 5 دقايق، وبعدين نطفي ونسيبها تبرد خالص، وبعدين نرجع نولع عليه مرة تانية لحد ما يغلي برضو 5 دقايق ونطفي. نعمل كده حوالي 3 مرات، وبعدين بنسيبه حوالي برضو 3-4 ايام كده، ونرجع نصفيه وناخد الزيت وبس. هو كده سهل جدا. هنسيبه يغلي كده 5 دقايق بس ونقفل عليه ونسيبه لحد ما المية تبرد، ونكرر العملية دي 3 مرات. بصوا يا جماعة الزيت بقى لونه غامق ازاي. طبعا واضح ان هو اخد الفوائد اللي في الروزميري كلها. ده بقاله تقريبا كده 4 أو 5 ايام. اوكي، هنصفيه بس. واضح قد ايه لونه اتغير، شوفوا